الاكله دي عايزه شويه مخلل وانا مش دورت عليه كويس. اجيب وانا بقى. مفيش مخلل، ايه التلاجه الفقرانه دي؟ بس انا هتصرف. اجيب فحل بصل. حلو، تحس الواحد كده دفي تانية كده. بس كفاية عشان ايه اعرف انام خفيفة كده. اهلا. لا انتوا تيجوا معايا بقى على السرير، تعالوا انتوا بقى.